السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وتكونوا غاديين مع البريباراسيون مزيان. المهم اليوم قررت اني ندير هاد لا فيديو واخا غير صغير باش نشرحوا التي بي ديال الجيولوجي 2018 ياك، حيت الاغلبيه صيفطوا لي بلي لقاو فيه مشكل. داكشي علاش قررت اني نشرحه هكذا. نبداو. آه، اول حاجه عندنا هنايا عطاونا واحد الخريطه ياك، وكيكونوا لي كيستيون، يعني الاغلبيه ديال لي تي بي دايرين بحال هكا. المهم عندنا الكيستيون الاول قال لك اون سو باسون سور لي بورن كيلومتريك دي كوردوني لامبري كيلي لي اشيل نوميريك دو سيت كارت. دونك قال لك دابا شنو هو الاشيل نوميريك ديال هاد لا كارت هادي. نديرو تذكير شنو هو بعدا ليشيل. على حسب اللي قرينا بان الاشيل كيساوي دي صغيره على دي كبيره، دونك لا ديستونس سور لا كارت على لي ديستونس سور لو تيران. وبلي الانواع ديال الاشيل كاين عندنا اشيل غرافيك اللي كيكون على هذا الشكل هذا، وكاين عندنا اشيل نوميريك. لي زيكزام اللي كانوا قبل كانوا كيعطيو لي اشيل غرافيك ومن بعد كنخرجوا الاشيل نوميريك. المشكل اللي عندنا في هذا ليكزام هذا انه ما عطاوناش الاشيل غرافيك. بما انه ما عطاوناش الاشيل غرافيك، يعني غادي نخرجوهم من لي كوردوني دو لامبري اللي هما هادو. اول حاجه غادي نديرو عندنا هنا 162 هنا 163 وهنا 164، يعني الفرق بيناتهم هو 1 كيلومتر. غنوطيوها، يعني الفرق بيناتهم هو 1 كيلومتر ياك. اشنو كنلاحظوا هنا؟ بلي هنا عندنا لاكارت عاديه، ولكن في هاد الجهه هادي هنايا اللي درنا الاسقاط كاين عندنا الفاليز، يعني هاد البلاصه هادي ما غاديش نديو عليها. اللي غادي نديو عليها هي بين 162 و 163، حيت كاين عندنا لا سيتوياسيون نورمال. هادشي علاش، يعني بين 162 و 163 عندنا 1 كيلومتر. وغادي نشوفو لا ديستونس سور لا كارت، حيتاش الاشيل شنو هو الاشيل؟ يعني هو دي صغيره سور دي كبيره ياك، وكلهم بسنتيمتر. هادي بسنتيمتر وهادي بسنتيمتر، يعني لا ديستونس صغيره سور لا كارت على لا ديستونس ريال. حنا اللي لقينا هنايا 1 كيلومتر في الغيال، ولكن في اش من مسافه؟ يعني غادي نحسبوا المسافه اللي بيناتهم. يعني هنايا 1 كيلومتر، دونك غادي نحسبوا شحال من سنتيم كاين هنا. يعني كاين هنا 4 ديال لي سنتيمتر، يعني كل 4 ديال لي سنتيم كتعطينا 1 كيلومتر. متفقين؟ يعني الا بينا حنايا الاشل شنو فيه؟ يعني فيه الاشل كيساوي كل 1 سنتيمتر على شحال. هادشي بينا نعرفو. يعني هنا عندنا 4، حنا مبغيناش تكون 4، تكون غير 1. يعني 1 سنتيمتر شحال غادي تكون؟ هادي هي اللي غادي نحسبو. دونك غادي نستعملو العلاقه الثلاثيه، يعني 1 في 1 1/4. 1/4 يعني كتساوي 0.25 وحده كيلومتر. واش غادي نجيو نحطوها نيشان هنا؟ لا، علاش؟ خاصنا نحولوها للسنتيم، يعني هذه بالسنتيم حتى لا ديستونس غير خاصها تكون بالسنتيم، يعني هي 25,000 سنتيمتر. 25,000 هذا هو الاشل. غنشوفو واش كاينه في لي ريبونس اللي عطاونا 1/25,000، 1/5000، و سي و دي هاد بي و سي و دي، دونك كاملين خطا. اللي صحيحه هي اللي هي 1/25,000. دونك دابا ندوزو الكيستيون الثاني. الكيستيون الثاني عطاونا سي l'équidistance des courbes de niveau de 25 mètres, quelle est la valeur de la pente de segment AP. يعني قال لك لاكويديستونس. شنو هي لاكويديستونس؟ كنا قريناها. هي l'équidistance, la différence d'altitude entre deux plans imaginaires ou deux courbes de niveau. يعني deux courbes imaginaires، يعني مثلا بين هنا وهنا كاينه 25، بين هنا وهنا 25، يعني بين لي كوب كاينه 25. هي باش كنطلعو ملي نمشيو من واحد الكوب لواحد الكوب، هذيك البلاصه، هذاك لانترفاس ولا هذاك لا ديفيرونس هو اللي كيتسمى لينا ليكويديستونس.
هما شنو عطاونا في السؤال؟ قال لنا نحسبوا لا بونت اللي فين كاينه، اللي كاينه في السيغمون ا بي، يعني اللي كاينه هنا ا بي. شنو هي الغولاسيون بعدا ديال لو بونت باش كنحسبوا لو بونت؟ الغولاسيون ديال لو بونت هي h sur d، يعني altitude entre deux points مضروبه في مقسومه على la distance horizontale séparant deux points مضروبه في 100. الاش اللي هي نيت الايكويديستانس و دي كبيره اللي هي نيت الايكارتومون. دونك العلاقه نقدروا نستخدموا بالاولى ولا الثانيه بحال بحال، يعني على حسب المعطيات اللي عطاونا في التمرين. دونك اول حاجه غادي نديروها هنايا كيسيون جوج، يعني العلاقه شنو هي؟ بورسونتاج ديال لو بونت كيساوي ايكويديستانس سور ايكارتومون فوس 100. متفقين؟ هذه هي الغولاسيون. شنو هو الابليكاسيون نيميريك؟ البورسونتاج ديال لو بونت اشنو كيساوي؟ عندنا الايكويديستانس اللي هي 25 ياك، قال لك فين؟ في لو سيغمون ا بي، يعني بين ا و بي، يعني عندنا هنا الايكويديستانس الاولى 25، ايكويديستانس الثاني 25، ايكويديستانس الثالثه 25، يعني 1 2 3، يعني 3 في 25 هي اللي كتساوي الايكويديستانس 3 في 25. هذه باش بالمتر 25 متر، دونك حنا غادي نحولوها للسنتيم، يعني غنضربوها في 10 أس 2 مقسومه، يعني عندنا الايكارتومون. شنو هو الايكارتومون؟ هو غادي نحسبوا هاد المسافه اللي كاينه ديال ا بي، يعني هي شحال؟ عندنا جوج ديال لي سنتيم، عندنا جوج سنتيمتر ياك، غادي نضربوها فاش؟ غنضربوها في الاشل، يعني حنا شنو قلنا 1 على 25,000 ياك، حنا عندنا جوج، يعني جوج غنضربوها في 25,000. كملوا مازال، يعني نضربوها في 100 فاصون، يعني غادي نحسبوا هاد البورسونتاج شحال غادي يعطينا. دونك 3 fois 25 puissance 25,000 ضربة في 100 كتعطينا 15%. دونك غادي نشوفوا الكيستيون اش كاينه فيه. يعني عندنا الايكويديستانس ا 10%، بي كتساوي 15%، يعني الجواب الصحيح هو 15%. عندنا نمشيو دابا لكيسيون 3. عندنا سي لو بوين كوتي 965 اي ان سومي et l'auteur de la falaise au point C est de 150 متر. quelle sera la altitude de la courbe du niveau D؟ يعني اول حاجه قال لنا، يعني عطاونا هاد لا سومي، هاد القمه هادي كتساوي 965 ياك، وعطاونا باللي الا مشينا من لافاليز، يعني مشينا لافاليز وهبطنا، غادي قال لك لا اوتور ديال لافاليز هو 150 متر. شحال كاين في لو بوين دي؟ يعني نحسبوا لو كور دو نيفو اللي كاين في هاد البلاصه. دونك هنا عطاونا سي ان سومي، يعني الكيسيون 3 عطاونا واحد لا سومي. شنو هي لا سومي؟ هي واحد القمه بحال واحد الجبل. هنايا عندنا زيرو، هنايا القمه ديالو واحد لو بوين 965 ياك، يعني حنا من صفر وحنا غاديين طالعين، يعني غاديين 900، غادي باش كنزيدو بالايكويديستانس اللي هي اللي عطاوها لنا في السؤال اللي قبل اللي هي 25. دونك غادي 900 نديرو مثلا هنايا، يعني جينا هنا 900، دونك هنا 925، هنا 950، 975. يعني نفترضوا باللي بدينا في هذا الجبل ب900 وغاديين 925، حيت الايكويديستانس غادي ب 25 اللي عطاوها لنا في السؤال اللي قبل 900 925 950 وصلنا 975. حنا القمه عندنا فيها 965، يعني بينا نحددو حنا لو كور دو نيفو اللي كاين هنايا اللي حدا هاد القمه. دونك داروا لينا هنايا
خرجت لينا 950 و 975. واش ممكن هاد لو كورب دو نيفو تكون فيه 975؟ ما يمكنش، حيت حنا القمه عندنا 965. ما يمكنش لو كورب دو نيفو يكون فايت هذيك لو بوين اللي عطانا اللي هي القمه، ما يمكنش. يعني النسبه اللي غادي ناخدو هي هذه، غناخدو 950. يعني هاد القمه هذه كاينه في لو كورب دو نيفو اللي هو 950. يعني هاد لو كورب هذا اللي هنا كيساوي 950. دونك حنا غاديين وكنهبطوا من الجبل. يعني هذا الجبل غاديين وكنهبطوا، عندنا هنايا 965، يعني لو كورب ديالها 950. هاد لو كورب شحال يكون فيه؟ غاديين تنهبطوا، يعني غتكون فيه 925. هاد لو كورب هذا انترا ما غاديش نحددو دابا، غادي نمشيو لهذا، يعني 925 هذا غتكون فيه 900. هذا شحال تكون فيه؟ غتكون فيه 800. غاديو كنقصو 25 حيت غاديو كنهبطو من الجبل، يعني 800. دابا وصلنا لكيسيون 4. قالوا لينا ديتيرميني لا اتيتود دو لا كورب انتركالير. شنو هو لو كورب انتركالير؟ هو اللي كنشوفوه في الكارت توبوغرافيك على شكل نقط متقطعه. هذا هو لو كورب انتركالير. اول حاجه اش غادي نديرو، يعني لو كورب انتركالير شنو كيساوي؟ هذاك لو كورب اللي قبل منه والاخر اللي من بعد منه، يعني هذا غادي نجمعوه مع هذا وغادي نقسموه على جوج. يعني شحال كيساوي عندنا هذا اللي خرجنا قبيله؟ كيساوي 925. غادي نجمعوه مع ايش؟ مع هنايا شحال خرجنا قبيله؟ خرجنا هنايا 900 نيشان، غادي نقسموها على جوج. يعني 925 زائد 900 غنقسموها على جوج، ماشي كتعطينا 912.5. دونك كتعطينا 912.5. هذا هو لو كورب انتركالير. نشوفوا واش كاينه في المود في لي ريبونس. وي كاينه، هي 912.5 متر. دابا وصلنا للكيسيون 5. قالك quel est le sens des écoulements de l'eau sur la position de Tarwak située en haut de la falaise. يعني داك الماء لي لين دو تارواك هما هادوك لي ريزو هيدروغرافي. نديرو عليهم واحد نغابيل بسيط. قلنا لي ريزو هيدروغرافي يعني كتكون عندنا مثلا هادي جاي لهاد الجهه ياك، كنديرو لا لين، ولكن كتكون العكس ديالو. يعني لا كان اللي كان هادي بحال هكا لو سونس ديالو كنديرو في العكس، فهمتوا؟ ماشي بحال هكا، ماشي لو ميم سونس، هادي كتعتبر فو. هادي كنا قلنا بلي خاطئه، يعني بحال هكا اللي خاصو يكون. يعني هذا غادي لهاد الشيء، دونك لو سونس كيكون على شكل في مقلوبه، يعني عكس ديال هذا. وهذا هو اللي كيتسمى ريزو هيدروغرافي. هنا في التمرين ما قالوش لينا نرسموهم، ولكن قالوا لنا الاتجاه ديالهم، يعني فين جايين. دونك غادي نشوفوا عندنا هنايا ها هو لو فاليز، يعني هادو يعني جايين كاينين في هاد الجهه، يعني داك البلايص ديالهم. ملي غادي نرسمو اللولين، يعني غادي نرسمو الخط ديالو بحال هكا، يعني فين يكون صاد غادي لهكا. يعني هذا فين غادي من السود غادي لو نورد، يعني غادي للشمال، غادي الفوق، طالع الفوق، يعني غادي لو نورد. ولكن هاد السهم مايل لهاد الشيء. هنا اشنو كاين عندنا؟ كاين عندنا لويست، يعني دونك نورد ويست، يعني الفوق، يعني لو نورد غادي لجهه لو نورد، ولكن ويست يعني غادي على الجهه اليسرى، يعني كنسميوه لويست. دونك الريبونس لي صحيح في هاد الكيسيون 5 هو سي، يعني فيغ لو نورد ويست. وصلنا لكيسيون 6. دابا وصلنا لكيسيون 6. قالك كيل لو سون دو كولمون دو لو سور لا برومبسيون دو تارواك سيتوي اون با دو لا فاليز. يعني كما قلت لكم قبيله، يعني هنا هاد الجهه
كتعتبر لو هو دو لا فاليز. هنا قالك لو با دو لا فاليز، يعني لو با دو لا فاليز يعني هنا فين كاين عندنا هادوك اللونين، هادي هي بلايصهم. ديما كنرسموهم هو الاول، عاد كنديروا الاتجاه العكس ديالهم. دونك ها هو الاتجاه، يعني يكون العكس بحال هكا. يعني فين غاديين هادو؟ غادي من هاد الجهه غادي لهنا، يعني حتى هو غادي في لو نورد، يعني فيغ لو نورد، غادي للشمال، يعني هكا الشمال نيشان فيغ لو نورد. دونك الجواب اللي صحيح في الكيسيون 6 هو فيغ لو نورد. وصلنا دابا الكيسيون 7. قالك لو بوين لو بلو با سور لو كروكي اي سيتوي او، يعني قبيله فاش كنا كنديرو الحساب ديال لي كور فين جات لو بوين لي بلو با، يعني لي صغيره بزاف. فين جات في الجهه ديال لو نورد، يعني جات في هاد الجهه، يعني بحال قلتي بوينتي لو نورد فين الجهه ديالاش لويست، يعني لو نورد كاين، يعني لو نورد يعني دي هي اصغر نقطه وصلنا ليها قبيله، يعني جات في لو نورد يعني الشمال هنايا، ودونك لويست في هاد الجهه نورد ويست، يعني نورد ويست. يعني الجواب الصحيح هو بي. دابا الكيسيون 8 قالك entre les points E et F de quel type de pente s'agit-il، يعني بين لو بوين E و F شمن لو تيب ديال لو بونت. ديرو تذكير شنو هما لو تيب دو لو بونت. كاينين عندنا 4 ديال لي تيب. عندنا الا كانوا مفارقين بزاف، يعني لي كوب مفارقين بزاف كنسموها بونت كونستانت فيبل. الا كانوا مقاربين يعني عندهم نفس الايكارتوم ولا الايكويديستانس متقاربين بزاف كنسميها بونت كونستانت فورت، يعني لو فورت يعني مزادين بزاف، و فيبل يعني مفارقين. انواع الاخرين ديال لي بونت كاين عندنا بونت كونفكس فيغ لو هوت، يعني كانوا مفارقين وغاديين بدات كتزدا، يعني كونفكس فيغ لو هوت. وكاين عندنا بونت كونكاف فيغ لو هوت، يعني بونت كونكاف امتى كونكاف ملي كتكون مزادين بزاف وغاديين كيتفارقوا، هذه بونت كونكاف. حنا غادي نمشيو من او حتى لاف وغادي نشوفوا اشنو كيبان لينا. دونك من او حتى لاف يعني كانوا عندنا هنايا كانوا مفارقين بزاف وغاديين غاديين كيتزداو، يعني هذه كنسميوها لو بونت كونفكس. صافي، يعني غاديين كانوا مفارقين وغاديو كيتجمعوا كنسميوها بونت كونفكس. دونك السؤال الجواب اللي صحيح هو سي بونت كونفكس. عندنا دابا لا اتيتود دان بوين سور اون كارت ديتيرميني par rapport، يعني كاين عندنا واحد لو بوين بينا نعرفوا الالتيتود ديالها. يعني مناش كنشوفوا هذا واحد الكيسيون دو لو كور، يعني خاصكم تكونوا عارفينه. يعني كنشوفوها من الايكواتور، يعني من الايكواتور نتما مناش كنعرفوا الالتيتود ديال شي بوين. دونك الجواب اللي صحيح هو بي. الكيسيون 10 قالك sur une carte topographie les vires sont isotopiques ياك ombrés sont exposés au، يعني فين كاينين هادوك. Donc d'abord وصلنا في la question 10 قالك sur une carte topographie les vires sont isotopiques les ombris sont exposés au، يعني هاد لا كارت هادي يعني المنحدرات اللي فيها لي فيغ سون ايزوتومبي، المنحدرات ديالها الى جهه صادين. الى شفنا الخريطه راه صادين في السود است، يعني الكيستيون اللي صحيح الريبونس اللي صحيح هو سي، يعني السود است. نصيحه تي بي كاين فيه دي بياج، يعني حاولوا تخدموا لي ماكسيموم ديال لو تي بي